السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على www.dailystorm.com. ان شاء الله بحول الله اليوم غادي نديرو واحد الكور على الالغوريثم. غادي تكون هذه غير البروميير بارتي اللي غنهضرو فيها على لي برانسيپ دو باز و لي زاكسيون دو باز اللي كنستعملوهم في الالغوريثم. دونك نبداو الكور ديالنا. Donc c'est quoi? Déjà غادي نحاولوا نفهموا شنو هو ان الغوريثم. ان الغوريثم est une suite finie et ordonnée d'opérations. يعني واحد المجموعة ديال العمليات اللي كتكون مرتبة وكتكون عندها بداية وتتكون نهاية، ou qui lorsqu'ils sont exécutés sur des paramètres spécifiques et dans l'ordre convenable puissent produire toujours un résultat et se terminent en temps fini. يعني بأنهم إلا عطيناهم لي بارامتر اللي خصهم يكونوا، وبيان سور احترمنا داك لوردر اللي خصو يكون، يعني الترتيب، غادي يعطيونا في الاخر واحد الريزولطا. حيتاش الالغوريثم ديجا هو دار بوغ ريبوندر ان بوزون، تيحاول يحل واحد المشكل في كيف ما كان. يعني اي مشكل هو تيحاول يطريطيه و في لافان كيبرودوي لينا ان ريزولطا. لي ميثود دو ريزولوسيون دان بروبليم. اول حاجه سي لاناليز، يعني خصك من تتقرا ان انونسي ديال ولا كتكون عندك اون سيتوياسيون ديال الالغوريثم. اول حاجه خصك تاناليزي ديك لا سيتوياسيون، سي لا فاز ديتود اللي تتحاول تدرس فيها شنو مطلوب منك. وخصك في هاد المرحله تجاوب على ثلاثه ديال لي كيسيون. هي كيسكو جي، كيسكو جو فو، اي كومون فير. يعني شنو عندي، شنو خصني ندير، وكيفاش غادي ندير. تاني حاجة c'est la reconstruction. C'est la phase de spécification des données et de description du traitement. هي la phase دي من بعد l'analyse اللي كنقومو فيها بلا spécification ديال لي دوني، وكنديرو فيها بحال اون ديسكريبسيون ديال لو تريتمون، يعني شنو غادي يكون، كيفاش غادي نديرو، وشنو اللي غيسبق، شنو هما الحوايج اللي غنحتاجوهم. ولا بارتي الاخرانية c'est le codage. Le codage c'est la phase de traduction de partie précédente à un langage de programmation. يعني كترجم داكشي اللي كان قبل، اللي حصلتي عليه قبل، ان لونغاج لواحد الكود اللي هو متفق عليه. لي ستركتور فوالا. لا دابا غادي نوريكم لا ستركتور جينيرال دان الغوريثم. دونك اول حاجه كتكون هنايا، كيكون هنا الالغوريثم وكتعطيه سميه. سي اوبسيونيل مي دو بريفيرونس تكون باش تتعرف الالغوريثم ديالك ولا البروغرام ديالك. من بعد كتجي لا بارتي ديال لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل. هنا كدير فاريابل، من بعد كدير لي سويت ديال لي فاريابل اللي انت محتاج ليهم، ومن بعد كدير جوج نقاط وكتعطي لو تيب. حنا غادي نرجعو، يعني غادي نرجعو من بعد لشنو هما لي فاريابل، علاش كنحتاجوهم، وشنو هما لي ديفيرون تيب. يعني ماشي مشكل دابا. من بعد لي فاريابل كنديرو ديبي كيكون فان، فاش كيما قلنا بان ان بروغرام ولا ان الغوريثم ليا، ان الغوريثم عنده بدايه وعنده نهايه. وهنا ما بين هاد لو ديبي و لو فان ولا فان كيكون عندنا لونسومبل ديال لي انستركسيون اللي كنحتاجوهم. من بعد حنا جينا دابا باش نهضرو على لي فاريابل. شنو هي اون فاريابل؟ سي ان اوبجي، سي سي اون بلاص ميموار. هي واحد بحال من كنديكلاري اون فاريابل، سي بحال كتقول لورديناتور ديالك يريزيرفي ليك واحد لا بلاص في لا ميموار، واحد لا بلاص في لا ميموار اللي انت غادي تستعملها باش تستوكي فيها لانفورماسيون. وهاد لا فاريابل كتقدر تاخد بزاف ديال لي فالور دورون سون اكزيستونس، يعني ما حتى هي موجوده تقدر تاخد بزاف ديال لي فالور. لي كاركتيريزي باغ، عندها ثلاثه ديال لي كاركتيرستيك لا فاريابل. عندها لو نون، سي ليدونتيفيكاتور، هو باش نقدروا ايدونتيفيو لا فالور لا فاريابل عفوا. هو اللي تيسهل عندنا ديجا كيفاش ناكسيديو ليها. يعني الا بغيتي تعيط على ديك لا فاريابل خصها ان نون، هادشي علاش كنستعملو. ثاني حاجه سي لا فالور، هي شنو لو كونتونور، ستادير لو كونتوني ديال لا فاريابل. يعني شنو غادي تحط فيها، واش غادي تحط فيها، نقدروا نحطوا فيها نقدروا نحطوا في لا فاريابل، نقدروا نحطوا اون اوتر فاريابل، نقدروا نحطوا اون فالور، ولا نقدروا نديروا اون اكسبرسيون. وثالث حاجه عندنا هي لو تيب. لو تيب il détermine l'ensemble des valeurs que peut prendre cette variable. هو كنستعملو حقاش بزاف الناس كيتسائلوا تيقول لك علاش ما نستعملوش ان سول تيب.
انا تنقول لهم لي تيب ديال لي فاريابل عندهم واحد الهدف، سي كو كل تيب عنده واحد ليسباس اللي كيتريزيرفا ليه في لا ميموار. باغ اكزومبل ان اونتي نورمالمون كيتريزيرف ملي كديكلاري اون فاريابل اون طونك اونتي كتاخد غير جوج دو زوكتي في لا ميموار، طوندي كو الا ديكلاريتي ريال سي 4 اوكتي. اي سي ديفيرون من تيب لتيب. يعني حنا ما نقدروش نبقاو نغاسبيو في في لي ريسورس ديال لا ماشين ديالنا، نبقاو نديكلاريو دي تيب اللي غادي ياخذ لنا بزاف ديال ليسباس، طوندي كو حنا محتاجين غير شويه. داكشي علاش كنحتاجو داكشي علاش كنستعملو لي فاريابل وهاد لو تيب ديالهم. دونك عندنا بزاف ديال لي تيب ديال لي فاريابل. كاين عندك اول حاجه هو الاونتي، لو تيب اونتي اللي كيكون فيه جميع الاعداد الصحيحه، يعني السلبيه والايجابيه اللي تكون لي فيهم لو بلوس ولا الموان. الغيال تيكونوا فيهم لي فيرغول. لي عندنا عاوتاني ان اوتر تيب سي الكاركتير، يعني تيكونوا فيه لونسومبل ديال لي نون، بلوتو سمحوا لي لي لتر لي سين، وعاد لي شين دو كاركتير اللي كنسمح لنا نستوكيو فيه لي لتر لي سين لي بونكتواسيون لي سباس و ميم لي شيفر. عندنا اوسي لو تيب بوليان. لو تيب بوليان كيساعدنا باش نستوكيو فيه دو فالور سوا فري سوا فو. يعني البوليان سي كتكون كنستعملو غير بوغ فري ولا فو. وغادي نرجعو ان شاء الله بحول الله من بعد لي تيب هادو ديال لي فاريابل ونهضرو عليهم من بعد. حاجة أخرى اللي بغيت نشير ليها هي كاين الكونستانت. الكونستانت هو ça désigne par un identificateur une valeur qui sont fixées au début de l'algorithme. La valeur ne peut pas changer et ne peut pas être une expression. هادي كتساعدنا بأننا نقدروا نديكلاريو بحال اون فاريابل سي اون كونستانت اللي ما غاديش تغير او لونغ ديال على طول البروغرام ديالنا ما حتى اكزيكوتي. يعني من البداية حتى النهاية سي اون فاريابل اللي غادي تكون عندها فالور وحده من البداية حتى الاخر، وما تقدرش تبدلها وما تقدرش تكون une expression كيما نوطين هنا il ne peut pas être une expression. فوالا دابا غندوزو شنو هما les actions de base. Les actions de base عندنا أول حاجة c'est l'affectation. L'affectation c'est l'opération par laquelle on attribue une valeur à une variable. On la note. سي هذه هي الطريقة باش تسمح لينا ناتريبيو، يعني نعطيو الفاريابل، نعطيو اون فالور لا فاريابل ديالنا، وكنعطيوها هذا الرمز هذا الرمز اللي هو لا فليش. باغ اكزومبل لا بغينا نعطيو لا فاريابل ا لا فالور 2، كنديرو بحال هكا، كنديرو ا، كنديرو لا فليش، كنديرو او، كتقرا ا غوسوا 2، يعني ا غادي نحطو فيها لا فالور 2 signifie que la variable a reçoit la valeur 2. Une affectation peut prendre l'une de trois formes suivantes. L'affectation تكون عندها حالة من هاد الثلاثة. soit une variable il reçoit une constante اللي كيما هضرنا عليها c'est une autre variable اللي ما كتغيرش au long ديال البروغرام ديالنا. عاود une variable il peut recevoir une variable، يعني par exemple au lieu باش تكون عندنا هنا a reçoit 2 نقدروا نديرو la variable a reçoit la variable b par exemple. ou bien une variable reçoit une expression، يعني a reçoit une expression اللي حنا غنحتاجوها. Toujours dans les actions de base, dans la lecture. La lecture, c'est attribuer à une valeur, plutôt, je m'excuse, c'est attribuer à une variable une valeur introduite de l'extérieur de l'ordinateur par un périphérique d'entrée. Exemple clavier. Ou on la note lire et entre parenthèses la nom de la variable. هذه كتساعدنا، هاد لاكسيون كتساعدنا باش نانترودويو واحد لا فالور اون فاريابل من l'externe. يعني par exemple أنا en tant que utilisateur ديال البروغرام، supposons بطبيعة الحال ها هو البروغرام طيب وكلشي، من أنايا غنبغي ندخل اون فالور، من باغ اكزومبل طلب ليا انايا ندخل اون فالور في البروغرام ديالي، يعني هاد لا مانيير باش انا كندخل كنستعملو فيها هاد لاكسيون اللي هي لا ليكتور، وكنوطيو ليغ اون بارونتيز كنديرو لا نون ديال لا فاريابل ديالنا كنعطيوها السميه. يعني باغ اكزومبل لا بغيت انايا ندخل في لا فاريابل اكس ندخل فيها اون فالور كنديرو ليغ اونتر بارونتيز لا فاريابل نديرو ليها لو نون ديالها اكس tout simplement. Voilà, on dirait un مثال. Par exemple, lire A. Si on introduit à l'aide du clavier la valeur 10, alors la valeur de la variable A est 10. Donc, هنا في هذا l'exemple, il دخلنا حنايا en tant qu'utilisateur بالكلافي ديالنا في la variable A la valeur
عطيناها لا فالور 10 يعني لا فاريابل أ غادي تولي فيها كوم فالور 10 وكلما عيطنا على لا فاريابل ديالتنا اللي هي أ غادي تعطينا 10. Toujours dans les actions de base, une autre action c'est l'écriture. C'est communiquer l'information à l'extérieur de l'ordinateur à l'aide d'un périphérique de sortie. On la note, écrire, c'est-à-dire soit variable, ou bien écrire expression, ou bien les deux. Ça mélanger une variable ou une expression. هذه c'est une action اللي كتساعدنا باش نافيشيو l'utilisateur ديالنا les messages تنكومونيكيو ليه l'information à travers bien sûr l'écran. يعني انا الا بغيت نافيشي l'utilisateur un message بغيت نقول ليه par exemple دخل لي une valeur غادي نستعمل ندير له écrire وندير entre parenthèses veuillez saisir une valeur par exemple. او الا بغيت نافيشي ليه une variable afficher ليه la valeur ديال la variable ندير له écrire entre parenthèses غادي ندير le nom ديال la variable ديالي. حاجه وحده اللي بغيت هنا ندير ليها الانتباه ديالكم هي في l'écriture من تندير هاد écrire entre parenthèses سواء كدير variable ou expression الا بغيتي دير une expression خصك دير لي guillemets يعني l'expression ديالك تتكون entre les guillemets هكذا كتحترم وكتافيشا كيما انت طلبتيها من لا ماشين. اما لا بغيتي تافيشي اون فاريابل il suffit tout simplement تكتب غير écrire ودير entre parenthèses دير لو نون ديال لا فاريابل ديالك sans guillemets sans les guillemets comme ça هكا غادي لا ماشين ديالك غادي تمشي لا ميموار وغادي تريكوبيري غادي تاخد لا فالور ديال لا فاريابل اللي انت درتي اللي كاينه في لا ميموار وغتافيشيها ليوتيليزاتور في ليكرون ديالو. وهنايا ان اكزومبل باغ اكزومبل درت ليه écrire a هنا غادي يمشي لا ميموار وغادي يقلب على لا فالور ديال a اللي هي فاريابل وغيافيشيها ليوتيليزاتور. اما الا درت له عاوتاني هنا écrire entre guillemets bonjour غيافيشي ليوتيليزاتور ديالنا بونجور كيما كتبتها له انا هنايا يعني ما غيمشي يقلب لا في لا ميموار لا والو. اولا هنا في هذه الحاله الثالثه اللي درت له écrire entre guillemets la valeur de a et deux points guillemets virgule a هنا غادي افيشي لينا la valeur de a et deux points وهنا في هذه البلاصه في هذا مورا لي deux points غيمشي يقلب على la valeur ديال a وغيكتبها لنا. يعني الا كانت la valeur ديال a هي 10 غيكتب لنا la valeur de a et deux points 10. دابا غنديرو واحد لي زيكزارسيس اللي نحاولو نينيسياليزيو بهم مع الالغوريثم. دونك اول حاجه غنقراو لي زينونسي ديال يعني لي زيكزارسيس شنو طالبين منا وغادي نحاولو نابليكيو كاع داكشي اللي شفنا من البدايه ديال الكورس حتى لدابا. Donc écrire un algorithme dans chacun des cas suivants. Donc le premier exercice, saisir deux nombres entiers et afficher leur somme. دونك هنايا المطلوب منا هو ليوتيليزاتور غادي يدخل دو نومبر يعني يعطينا لو بروميي نومبر يعني العدد الاول والعدد الثاني وحنايا في البروغرام ديالنا غادي نقومو لي زوبيراسيون اللي محتاجين ليهم باش في الاخير نافيشيو ليه لا سوم يعني المجموع ديال هادوك الاعداد اللي جوج الاعداد اللي هو عطانا في الاول. دونك من بعد هادو لي دو زيكزارسيس غنرجعو ليهم من بعد نمشيو دابا نحاولو نخدمو اونصومبل هاد ليكزارسيس الاولاني. دونك ليكزارسيس 1 شنو مطلوب منا هو qu'est-ce que j'ai d'abord يعني شنو عندي deux nombres entiers et on va choisir comme variable a et b يعني عندنا مطلوب منا هو deux nombres جوج الاعداد و ليكزارسيس حدد لينا بانه التيب ديال هاد لي نومبر يكون اونتي يعني هنا فرض علينا ماشي حنا اللي غادي نقرروا واش نديرهم اونتي ولا غيال يعني ليكزارسيس هو اللي تيطلب منا بانه لو تيب يكون اونتي ديال لي دو نومبر. حنا غادي نختاروا كوم فاريابل بوغ هاد لي دو نومبر ا اي بي. نورمال غنحتاجو دو فاريابل باش هما اللي غادي نحطو فيهم لي فالور ديال لي فالور اللي ليوتيليزاتور بيان سور غادي يسيزي اللي هو غيدخل لينا بالكلافي ديالو. ثاني حاجه كيسكو جو فو يعني شنو بغيت هنا حنا مطلوب منا هو لا سوم يعني المجموع ديال هادوك جوج ديال الاعداد. وباش نديرو لا سوم حتى هي غادي نحتاجو لواحد لا فاريابل الثالثه اللي غندير نعطيوها كوم اس اللي تتسينيفي لينا باغ اكزومبل لا سوم يعني اس غنحتاجوها بطبيعه الحال باش نقومو هي اللي غادي تساعدنا باش نديرو العمليه ديال الجمع ديال لا بروميير فالور
ديال A et B وغادي نحطوهم في S وغادي نافيشيو حنا ليوتيليزاتور S اللي هي لا somme ديال لي دو فاريابل. هنا البارتي الثالثة سي كومون فير. دونك هنايا كنديرو غير اون بتيت ديسكريبسيون. غادي نديرو لا بارتي الأولى غادي ليوتيليزاتور خصو يسيزي لينا لا فالور ديال A et B. ensuite حنايا خصنا نديرو لي زوبيراسيون باش نكالكوليو اس اللي كتساوي A بلس B وفي آخر المطاف خصنا نافيشيو اس اللي هي لا سميتو لا سوم هي المجموع في الأخير. دونك ندوزو دابا كاين لا بارتي اللي غادي يكون فيها لو كود كيفاش درناه في الالغوريثم ديالنا. غير على فكرة بأننا نقدروا كاين بعض الناس اللي يقدروا ما يديروش هاد لا فاريابل اس. ممكن بأنك تخرج ليكزارسيس بلا ما دير لا فاريابل اس، فقط بأنك تحتاج تكتب ليه اوليو باش تكتب ليه افيشي اس تكتب له افيشي ا بلس بي وهو غي افيشي عليك ديريكتومون. مي انا جو بريفير نفضل نديرو بلا فاريابل اس كوم سا نشوفو لي زافيكتاسيون نشوفو حوايج اخرين. فوالا ليكزارسيس. دونك انا هنا كيما شفنا قبيله في بحال البروتوتيب ديال ان الغوريثم كان كتبنا الغوريثم دو سوم يعني عطيناه ان نو. ensuite هنا عندنا لي فاريابل ديكلارينا ا بي اس دو بوين ديكلاريناهم اونتي كيما مطلوبين منا. يعني هاد اونتي غادي تحتوي لنا غير الاعداد اللي غيكونوا سلبيه وايجابيه صحيحه اعداد صحيحه. هنايا حاجه اخرى الا كانت عندك ان اوتر تيب في ليكزارسيس ديالك من غير اونتي تقدر تجي لهنايا وترجع للستار وتكتب باغ اكزومبل اكس ايغريك دو بوين ريال وانت غادي يعني بحال كنحاولوا نروغروبيو كل تيب بوحدو. وحاجة أخرى تاني باش ما ننساهاش. هنا نقدروا في الوقيته اللي تدير فيها لا ديكلاراسيون ديال لا فاريابل تقدر اوسي تعطيها اون فالور من الاول تانيسياليزاها. باغ اكزومبل هنا نقدروا كون كنا محتاجين ولا مطلوب منا في ليكزارسيس نكتبوا فاريابل ا باغ اكزومبل ايغال 0 فيرغول بي فيرغول اس ايغال 100. هذا حتى هو ممكن بانك او مومون ديال لا ديكلاراسيون ديال الفاريابل ديالك تقدر تينيسياليزيها وتعطيها اون فالور لا كنتي محتاج. ما الا ما كنتيش محتاج تخليها بحال هكا وهي اوتوماتيكمون تاخذ لا فالور. دونك هنا ندوزو مورا عندنا ديبي وعندنا بيان سور فا. ensuite هنا عندنا écrire entre parenthèses et entre guillemets veuillez saisir la première valeur de point. Donc هذا c'est l'action d'écriture اللي من خلالها حنا غنافيشيو ان ميساج pour l'utilisateur باش كان كاتبين ليه فيه veuillez saisir la première valeur باش هو يعرف بانه خصو يكتب ولا يدخل la première valeur. ومن بعد درنا هنايا من بعد ليغ ا هي لا فاصون من بعد هاد لي دو بوين ليوتيليزاتور غادي يدخل ديك لا فالور. حنا ديك لا فالور هي غادي ندخلوها في لا فالور غادي تكون كون فالور ديال لا فاريابل ا. يعني غادي نشدوها وغادي نحطوها في لا بلاص ميموار اللي مخصصينها لا فاريابل ا. هادشي علاش استعملنا ليغ ا. ensuite عندنا عاوتاني écrire entre parenthèses et entre guillemets veuillez saisir la deuxième valeur. يعني غيطلع له ميساج عاوتاني veuillez saisir la deuxième valeur de point وغادي يكون عنده الكورسور محطوط هنا. ليوتيليزاتور مي غيدخل لا فالور عاوتاني الثانيه غادي تمشي هاد لا فالور وغادي تحط في لا فاريابل بي اللي كاينه في لا ميموار. هادشي علاش درنا عاوتاني ليغ بي باش لا فالور اللي غيحط ليوتيليزاتور اللي غيدخلها ويدير اونطري تدخل في لا فاريابل بي. هنا من بعد تجي une affectation درنا S reçoit la valeur de A plus B. Donc c'est comme un calcul اللي من خلاله la variable S غادي تحتوي على la somme ديال les deux variables اللي سيزاهم ليوتيليزاتور اللي هما A و B. ومن بعد درنا écrire S يعني غنافيشيو la somme directement sans écrire un message. كتبنا directement S. كنا نقدروا نكتبوا ليه la somme et ونديروها entre guillemets ونديرو دو بوين عاد نديرو فيرغول ونديرو اس. مي انا فضلت نديرها كود ماشي سي اون اوبليغاسيون. هنا غادي نحاول ندير لكم هنا كيفاش نورمالمون
غادي تافيشا عند ليوتيليزاتور ديالنا كيفاش بحال ليوتيليزاتور خدام كيفاش غيطلعوا له لي ميساج. خصنا نعرفوا بانه في الالغوريثم كتكون لو تريتمون ديال البروغرام ولا الالغوريثم ديالنا تيكون سيكونسيال، يعني لين باغ لين، يعني الاورديناتور كيتريتي لا لين الاولى، من بعد كيدوز لا لين الثانيه، لا لين الثالثه، لا لين الرابعه، لا لين الخامسه، وهكذا حتى الاخر حتى كيوصل لافا. دونك اول حاجه فاش غيبدا ليوتيليزاتور غيطلع له هاد لو ميساج الاولاني. سمحوا لي، غيطلع له الميساج الاولاني بحال هكا. هو من بعد غادي يدخل لا فالور ديال لا بروميير فالور لي باغ اكزومبل حنا انتخيلوها هي 2، وغادي يدير اونطري. فاش غادي يدير هاد اونطري اوتوماتيكمون هاد لا فالور ديال 2 غادي تمشي لا ميموار وغادي تحط في لا فاريابل ا، يعني في لا بلاص ميموار غادي تحط في بلاص لا فاريابل ا. انsuite غادي تجي غيطلع له لو ميساج الثاني، لو ميساج الثاني اللي غادي يكون فيه entrer là veuillez saisir la deuxième valeur. من بعد هو في لا دوزيام فالور يقدر يكتب ديك الساعه 3 ولا ياخد، حنا باغ اكزومبل ناخدو 3، غيدير اونطري اوتوماتيكمون. هنايا عاوتاني هاد لا فاريابل هاد لا فالور 3 غادي تتحط في بلاص ديال لا فاريابل بي، ومن بعد عنده هوايا اس reçoit a plus b. هو هادشي ما غيبانش عند ليوتيليزاتور، يعني ديغيير في لا ميموار غادي دير S reçoit 2 plus 3. 2 plus 3 c'est 5. Donc la variable S غادي تولي فيها comme valeur 5. ومين غادي يوصل مي غادي تسالي هاد لوبيراسيون وغتوصل لهنايا écrire S غادي تافيشا عند ليوتيليزاتور 5 ديريكتومون. هنا كون افيشيت كون كتبت عند كون كتبت هنايا عند، سمحولي، هنا باغ اكزومبل كون كنت درت لا سوم هي لا لا سوم اي ودرت بحال هكا، كانت غادي تكتب عند ليوتيليزاتور، ما كانتش غادي تكتب عنده 5 مي كانت غادي تكتب عنده لا سوم اي. فاش كيف ما قلت لكم مين تدير اكريغ وتدير شي حاجه اونتر لي غيومي فهي كتحترم وكتكتب كيف ما هي. دونك هنا كيما درنا اونتر لي غيومي لا سوم اي دو بوين عاد سدينا لي غيومي غادي تكتب له لا سوم اي دو بوين، ومن هنا من بعد درنا لو فيرغول هادي ما كتبانش، حطينا له اس اوتوماتيكمون غادي تمشي لا بلاص ميموار اللي محطين فيها اس وغتجبد لا فالور ديالها وغادي تافيشيها لينا اللي هي 5. دونك هكا كيف ما غادي تافيشا ليوتيليزاتور البروغرام ديالو. مي ديغيير في لا رام يعني في لا ميموار كيدوزو با مال دوبيراسيون من خلالهم كيما شفتو بحال هنا في لافيكتاسيون اللي كيما درنا اس غوسوا ا بلس بي. دونك تنظن بانه ليكزيرسيس الاولاني كان سهل وكان بسيط، اللي يعني حاولنا نشوفو فيه كيفاش نافيشيو ليوتيليزاتور ان ميساج على ليد ديال لوبيراسيون ديال ليكريتور وين تنوطيو اكرير، وشنا كيفاش نديرو اوسي لا ليكتور من كنبغيو ندخلو اون فالور في اون فاريابل، وشفنا لوبيراسيون الثالثه اللي هي لافيكتاسيون من دخلنا من دخلنا ا بلس بي عند لا فاريابل اس. دونك هنا غادي نرجعو ليكزيرسيس الثاني ديالنا وغادي نقراو لينونسي ديالو. دونك l'énoncé ديال le deuxième exercice يقول لنا saisir deux nombres entiers permettez leur valeur et afficher la valeur finale des deux entiers. هنا المطلوب منا عاوتاني هو بانه ليوتيليزاتور غادي يدخل جوج ديال الاعداد والمفروض يكونوا اونتي حقاش حنا ليكزيرسيس فارضهم علينا وما عندناش الحق ديال الاختيار. دونك خص لي لو تيب يكون اونتي
بيرميتي لوغ فالور، يعني نقلبوا هاد لي فالور. باغ اكزومبل انا لا كان عطاني ليوتيليزاتور لا فالور الاولانيه هي 5 ولا عطاني لا فالور الاولانيه هي 2، باش نحافظوا على نفس ليكزيرسيس كيف الاول. لا فالور الاولى 2 والثاني عطاني 3، انا خصني نافيشي ليه 3 عاد 2، يعني نبيرميتي ونافيشي ليه. هذا هو المطلوب منا. دونك باش نقوموا بهذه العمليه خاصنا غنحتاجو اون تروازيام فاريابل. غنحتاجو ديجا غنتبعو في لا ميثود اللي كنا خدامين بها قبيله. دونك غادي نقولو كيسكو جي، عندنا دو نومبر اونتي et on va choisir comme variable a et b بحال في l'exercice الاولاني جوج ديال الاعداد لو تيب اونتي وغادي نعطيهم comme variable a et b. Qu'est-ce que je veux? Permettez leur valeur et afficher la valeur finale des deux entiers. يعني نبيرميتيو يعني نشونجيو هادوك لي فالور ديال لي فاريابل ونافيشيوهم في الفينال، يعني في الاخر ديال البروغرام ديالنا. ولهاد الشيء غنحتاجو اون تروازيام فاريابل اللي هي اس. نقدروا في هاد الاكزرسيس نقدروا نتخيلوا بحال عندنا ثلاثه ديال الكيسان، واحد فيه الحليب وواحد فيه العصير. الا بغينا نبدلو الكيسان، يعني الا بغينا هذاك اللي فيه العصير يولي فيه الحليب واللي فيه الحليب يولي فيه العصير، فشنو غادي نحتاجو سيرتانمون الكاس الثالث. هذاك الكاس الثالث هو اللي غادي يسهل عندنا العمليه. غادي نشدو الكاس الخاوي غنخويو فيه الحليب، والكاس ديال العصير غادي نخويوه في الكاس اللي ولا خاوي اللي كان ديال الحليب، والكاس اللي جبنا الثالث اللي درنا فيه الحليب غادي نكبوه باش هكا غادي نخويو ونقلبو ما بين الحليب والعصير، نردوهم في كيسان مختلفين بحال هكا. سي لا ميم شوز بالنسبه ليكزرسيس ديالنا. غادي نحتاجو اون تروازيام فاريابل اللي غنسميوها اس، اللي هي غادي تساعدنا باش نقومو بهاد العمليه ديال لا بيرميتاسيون. كومون فير؟ يعني غادي في الاول ليوتيليزاتور غادي يحتاج باش يكتب لينا لا بروميير فالور ولا دوزيام فالور اللي غادي تكون ا اي بي. من بعد غادي نشدو لا فالور ديال لا فالور ا وغادي نحطوها في لا فاريابل اس، وفي المره الثانيه غادي نشدو لا فالور ديال لا فاريابل بي وغنحطوها في لا فاريابل ا، وفي المره الثالثه غادي نحطو لا فالور ديال لا فاريابل اس غنحطوها في بي. وهكذا غادي نكونوا درنا لا بيرميتاسيون، وغادي تبقى لنا حاجه وحده هي نافيشيو لا فاريابل، نافيشيو سمحوا لي لي فالور ديال لي فاريابل ديالنا. دونك هكا غيكون عندنا البروغرام. كتبنا الغوريثم، سمحوا لي هنايا ما خصوش يكون دو سوم، سي الغوريثم دو permutation. اوكي دونك عندنا غادي نديكلاريو 3 فاريابل بحال في ليكزرسيس الاولاني a فيرغول b فيرغول s دو بوين لو تيب اونتي. عندنا نحطو لو ديبي وهنا عندنا في الاخر لا فان. اول حاجه سي écrire veuillez saisir la valeur de a دو بوين. هنا غنافيشيو ان ميساج في l'écran pour l'utilisateur باش هو يفهم بانه خصو يسيزي لينا لا بروميير فالور اللي غادي اللي عطيناها لا فاريابل a. ومن بعد درنا ليه ليغ ا، يعني لا فالور اللي هو غادي يكتب لينا، ومن بعد غادي يدير اونطري غادي تحط في لابلاص ميموار اللي مخصصه لا فاريابل ا. من بعد درنا له écrire veuillez saisir la valeur de b باش هو يفهم بانه خصو يسيزي اون دوزيام فالور لا فاريابل b. ومن بعد درنا ليغ بي باش لا فالور اللي غادي يكتب ويدير اونطري تحت في لابلاص ميموار ديال بي. من بعد هنا درنا واحد المجموعه ديال العمليات ديال لافيكتاسيون. درنا اس غوسوا ا، ا غوسوا بي، اي بي غوسوا اس. ومن بعد درنا في الاخير écrire لا فالور دو ا اي لا فالور دو ا درنا دو بوين. هكذا هاد الميساج اللي اونتر لي غيومي غيتكتب كيما هو، وهنايا غادي يمشي لابلاص غيمشي لا ميموار وغيجيب لنا لا فالور ديال ا. وهنايا نفس الشيء écrire لا فالور دو بي وغيمشي هنايا يجيب لنا لا فالور ديال لا فاريابل بي من لا ميموار. حاجه اللي بغيت نثير ليها الانتباه هي فاش عطيتكم انا ليكزامبل ديال ثلاثه الكيسان اللي واحد فيه الحليب وواحد فيه العصير والاخر خاوي. من تنبدلو
من تنبدلو الكاس باغ اكزومبل من شدينا خوينا الحليب خويناه في الكاس الخاوي في هاد الساعة، ولا الكاس اللي كان فيه الحليب ولا فيه خاوي. بالنسبة للالغوريثم لا، هادشي ماشي بحال هكا. لحقاش من باغ اكزومبل هنايا عندنا اس غوسوا ا، يعني اس غادي تاخد لا فالور ديال ا، يعني الا كانت ا عندها كون فالور 2، يعني اس حتى هي غتولي فيها 2، ولكن ا غادي تبقى دائما فيها لا فاريابل غتبقى فيها كون فالور 2، يعني ما تاكرازاتش. ماشي بحال في المثال ديال الكيسان اللي عطيتكم بانه الكاس اون فوا كتخويه كيخوا، ما كيبقاش عامر. هنا لا، هنا واخا انت دير لافيكتاسيون فلا فاريابل تتبقى عندها لا فالور ديالتها. يعني هنا اس من درناها غصوة ا، الا كانت ا فيها جوج فاذا اس غتولي فيها جوج و ا غتبقى فيها دائما جوج. وهنايا ا غصوة بي، الا كانت بي عندها ثلاثة فا غادي ديك الساعة غتإكرازا جوج وغتولي فيها ثلاثة، مي بي غتبقى فيها دائما ثلاثة كون فالور. وهنايا في لوبيراسيون الثالثة بي غوسوا اس، يعني الا كانت بي فيها ثلاثة بقات فيها ثلاثة غادي تإكرازا مين غنديرو هاد العملية وغتولي فيها جوج، و اس غتبقى فيها جوج. يعني في الآخر المطاف غتبقى لنا غتولي عندنا ا فيها ثلاثة، بي فيها جوج، و اس فيها جوج. دونك هنا نحاولو نوريو شنو كيوقع في لا ميموار، و اوسي كيفاش غادي تافيشي عند لوتيليزاتور البروغرام. دونك هنا عنده veuillez saisir la valeur. دونك هو فاش غادي تيكزيكوتا البروغرام غيطلع له veuillez saisir la valeur de a. هو غادي يكتب باغ اكزومبل يكتب جوج، غيدير اونطري. فاش غيدير اونطري جوج غادي تحط في لابلاص الميموار اللي مخصصه لا فاريابل ا. من بعد غيطلع له لو ميساج الثاني اللي هو veuillez saisir la valeur de b. غيدير باغ اكزومبل غيدير هو 3، غيدير اونطري. هنا ديك الساعه غادي تحط هاد 3 في لابلاص ميموار اللي مخصصه لبي. من بعد هنايا غادي نشوفو هاد لي زوبيراسيون. دونك هنا غادي نحاولو ناخدوهم نحطوهم قدامنا. هادشي اللي غنديرو دابا خارج البروغرام. اوكي دابا هادشي كيما قلت لكم غادي نديروه خارج البروغرام، يعني ما كيتافيشاش ليوتيليزاتور، هادشي كيدوز في لا ميموار. وهنا غادي نديرو ا بي اس. اوكي دونك هنايا فاش ليوتيليزاتور قلنا طلع له هاد الميساج veuillez saisir la valeur de a، عطاه جوج، يعني في لا ميموار ولات ا كتساوي جوج. ولحد هاد الساعة لي زوطخ ما عندهم حتى شي فالور. لوبيراسيون من بعد طلعلو هاد لو ميساج وكتب 3، يعني هنايا دائما عند ا لا فالور 2، بي ولات فيها 3، وهنايا في اس ما عندنا والو. اوكي مي غادي توصل لهنايا اس غوسوا ا. اس غوسوا ا هي قلنا بان اس غنعطيوها لا فالور ديال لا فاريابل ا اللي هي عندنا هنايا جوج. عفوا، يعني ا كما قلت لكم غتبقى دائما عندها لا فالور ديالها جوج، ما تمسحاتش ما تاكرازاتش. بي 3، و اس غادي تاخد لا فاريابل لا فالور ديال ا اللي هي جوج. من بعد عندنا في هاد لوبيراسيون ا غوسوا لا فالور دو بي. بي شحال هي 3، يعني ا غادي تاخد لا فالور 3.
يعني ما غاديش تبقى جوج وغادي تاكرازا غتولي 3، وهنايا بي دائما 3، وهنايا اس فهي دائما جوج. من بعد عندنا في هاد لا تخوازيام اوبيراسيون بي غوسوا اس، يعني بي غوسوا اس، يعني اس اللي هي جوج غادي نحطوها في لا بلاص ديال هاد 3 وغادي تولي جوج. يعني هنايا ا ما تاثراتش بقات دائما 3، بي غتولي فيها جوج، و اس فيها جوج. اذا في اخر المطاف بدينا حنايا ان اوتيليزاتور اللي سيزا لينا ا فيها 2 و بي فيها 3. في اخر المطاف ولات عندنا ا ولات فيها 3، و بي ولات فيها جوج، و اس فهي ما تتهمناش، فحنا غير استعملنا غير لا بيرميتاسيون. وهكذا في الاخر غادي افيشي عند اكس، فوالا écrire la valeur de a، la valeur de a، deux points. غادي يعطيها لنا في هاد لو مومون، غيمشي هو الميموار باش ياخد لا فالور ديالها، غيمشي غيلقاها هي 3، غيكتبلو 3 وغيدوز عاوتاني لا فالور دو بي دو بوان، غيمشي لا ميموار كيما هنا كتبنا لا فالور دو بي دو بوان، هنايا بي غادي يمشي لا ميموار يقلب عليها فهي جوج. اذا هنا غيافيشي ليوتيليزاتور دو، وهنايا فان. اذا هادشي اللي وريتكم هنايا سي جوست حاولت نشرح لكم سكي سباس او نيفو دو لا ميموار، يعني لي لونسومبل ديال لي زوبيراسيون باش تحاولوا تفهموهم، ما غيبانوش ليوتيليزاتور. داكشي علاش انا غادي نحيدهم، وهادشي اللي غادي يبان ليوتيليزاتور او كاو لا افيشا لينا، لا كتب لينا دخلناه كوم فالور 2 ودخل لينا 3. يعني هذا هو ليكزيرسيس ديالنا. فمن بعد كيوصل للفا يعني البروغرام سالا. اوكي، بقالنا اخر اكزيرسيس اللي غادي نرجعوا ليه، اللي هو نورمالمون سي ليكزيرسيس الثاني، غير واحد الموديفيكاسيون اللي هي صغيره، اللي هانت شنو قال لينا، شنو كيقولوا لنا هنا reprendre l'exercice 2 en utilisant que deux variables. يعني هنا هو شنو قال لنا، غادي تعاود هاد ليكزيرسيس الثاني، ولكن ما تستعمل فيه الا جوج ديال لي فاريابل. حنا هنا كنا محتاجين اون تروازيام فاريابل اللي كانت هي اس، اللي استعملناها باش نديرو هاد لا بيرميتاسيون. فوالا. Donc qu'est-ce que j'ai? Deux nombres entiers et on va choisir comme variable a et b qui m'a fait l'exercice tani. Qu'est-ce que je veux? Permettre leur valeur et afficher la variable finale des deux entiers en utilisant alors meilleur, en utilisant que deux variables. Voilà. Et comment faire? Comment faire? هي بصراحة الا بقيتي تتفكر في هاد ليكزرسيس بحال قبيله فاش خدينا ليكزامبل ديال ان ليكيد، عمرها ما يمكن ليك تقوم بهاد العمليه ديال لا بيرميتاسيون بداك ليكزامبل اللي درنا. ولكن الا فكرتي فيها بشكل بالماتيماتيك غادي تكون القضيه ممكنه زعما غير بجوج ديال لي فاريابل نقدروا نديروا لا بيرميتاسيون. الا وكانت هذه زعما كاين لو خديتها بالمنظور ديال الماتيماتيك يعني الرياضيات. فكيفاش غادي نديرو ليها؟ عندنا اول حاجه بيان سور ليوتيليزاتور خصو يدخلنا لا فالور ديال ا ولا فالور ديال بي. من بعد غادي نديرو ا ايغال ا بلس بي، يعني لو كانت ليوتيليزاتور عطانا كوم فالور ديال ا 2 و بي 3، غادي تولي عندو ا ايغال ا بلس بي. ا بلس بي هي 2 بلس 3 هي 5، يعني ا غتولي فيها 5. من بعد بي اللي هي عندها كوم فالور 3 ايغال ا موان بي. شحال ولات هنايا اخر اوبيراسيون؟ ولات 5، يعني ا موان بي يعني 5 موان 3، يعني ولات 2، يعني بي ولات فيها 2 وما بقاتش فيها 3. من بعد ا ايغال
A moins B. A دائما في الأوبيراسيون في آخر أوبيراسيون كانت هي 5 و B هي 2 يعني 5 moins 2 هي 3 يعني A ولات 3 وهكذا فاحنا درنا بلا بيرميتاسيون ديالنا في الأول ليتيليزاتور دخل جوج 3 وفي آخرة المطاف ولات غادي تافيشي عليه 3 جوج فوالا دونك عندنا الغوريثم سمحولي هنا ديما غلط باقي غلط غلطين فيها algorithme de permutation voilà voilà comme variable غادي نستعملو a et b de type entier début on va écrire veuillez saisir la valeur de a من بعد غادي دير la lecture ديال a écriture écrire veuillez saisir la valeur de b باش نطلعوا له الميساج غادي ندير lire b عاوتاني غادي نديرو A reçoit A plus B et donc les opérations اللي وريتكم au lieu de égal كنديرو le signe ديال reçoit B reçoit A moins B A reçoit A moins B et في الأخير غنديرو écrire la valeur de A وهنايا حطينا A باش يمشي يقلب عليها من لا ميموار écrire la valeur de B et voilà حاجة وحدة بغيت نفكركم فيها في بعض الكتب تقدر بلاصة من إكريغ تقدروا كاين بعض الناس اللي كيعوضوها بأفيشي يعني تقدر هاد بلاصة ليكريتور تعطيها أفيشي دونك هنا غنمشيو نحاولو نشوفو كيفاش غادي دوز لوبيراسيون ديال هاد ليكزرسيس ديال هاد البروغرام اللي كتبنا في لا ميموار و ان ميم طون في ليكرون بالنسبة لليوتيليزاتور دونك غنرجعو غنخليو نمسحو هادشي فوالا عندك veuillez saisir la valeur de A نتخيلو l'utilisateur عطاه comme valeur 2 من بعد veuillez saisir la valeur de B يعني عطاها l'utilisateur 3 يعني في لا ميموار ولات عندنا A كتساوي جوج و B كتساوي 3 فهو غادي يوصل لهاد لابارتي هادي لي A reçoit A plus B حنا غادي نديروها باش نشوفوها كيفاش كدوز A égale A plus B A plus B qui égale 2 plus 3 qui égale 5 هنايا غادي نبداو كيف ما درنا قبيله يعني في لو ديبي في الاول سيزمنا ليوتيليزاتور ديكلارينا دو فاريابل اللي كانت عندهم اوكين فالور من بعد ليوتيليزاتور il nous a saisi la valeur اللي هي 2 تحطات هنا 2 بي مازال ما عندها والو من بعد ليوتيليزاتور غادي يسيزي لنا لا فالور ديال بي توجور ا عندها 2 و بي عندها 3 من بعد هي فاش وصلنا لهنايا A reçoit A plus B اللي من بعد هاد الحسابات ولات عندنا 5 يعني او ليو دو 2 غادي تاكرازا غادي تحيد هاد لا فالور اللي هي 2 وغادي تحط 5 يعني هنا 5 و بي ما تاثراتش بقات هي 3 من بعد لوبيراسيون الثانيه اللي هي B reçoit A moins B A moins B qui égale A آخر فالور عندها شحال هي 5 دونك 5 ناقص بي موان بي شحال هي 3 موان بي إيكال 3 دونك 5 موان 3 إيكال 2 إي وهكا غادي تولي عندنا هنايا دائما لا فالور ديال أ هي 5 و لا فالور ديال بي ولات هي 2 آخر أوبيراسيون كانت عندنا هنا ديال لافيكتاسيون كانت عندنا هي أ reçoit A moins B A reçoit A moins
A reçoit 1 moins B. غتعطينا هي آخر فالور هي 5 و B هي 2. تعطينا 5 moins 2 égale 5 moins 2 هي 3. دونك هنايا A ولات 3 و B بقات عندها لا فالور ديالها هي 2. دونك حنا في آخر المطاف بدينا كون فالور ديال A 2 ولات في الأخير 3 وبدينا بلا فالور ديال B 3 وسالينا ب2. دونك هنايا قمنا بلا بيرميتاسيون ديالنا. تنظن هذا زعما كي الا فكرتي فيها كما قلت لكم قبيله، الا فكرتي فيها في شكل ديال الكيسان و مع عمرها ما غادي تبان لك ايفيدونت، مي الا فكرتي بها بشكل رياضي غادي تيبان لك بانها تقدر دير لا بيرميتاسيون ديال دو فاريابل سون utiliser اون troisième. دونك هذا هو البروغرام ديالنا. دونك سالينا البروميير بارتي اللي حاولنا فيها نشرحو لكم لي برانسيپ دو باز ديال ان الغوريثم اللي تنستعملو فيه فقط زعما كاين ليكريتور لا ليكتور ليكريتور و لافيكتاسيون. حاولنا نلعبو بهم باش نشوفو كيفية الاستعمال ديالهم. هذه غير البارتي الاولانيه. لا بارتي الثانيه غادي نحاولو نطريطيو فيها لي كونديسيون. دونك تنشكركم على المشاهده و تنقول لكم نتلاقاو في لا فيديو الثانيه اللي نحاولوا نشرحوا فيها لي كونديسيون. ميرسي. dailystone.com